اكتشف علماء الآثار 37 هيكلاً عظمياً إضافياً تحت المنزل، بالإضافة إلى 10 توابيت جبسية. إنه أمر مخيف. اكتشف صاحب منزل في بلدة كوربيل-إيسونيس الفرنسية هيكلاً عظمياً عن طريق الصدفة أثناء مشروع تجديد في قبو منزله. وفي نهاية المطاف، اكتشف علماء الآثار ما مجموعه 38 مقبرة هيكلية في القبو المكون من 4 غرف. ويعتقد أن الموقع كان في السابق مقبرة يعود تاريخها إلى أكثر من 1500 عام. عاش أحد أصحاب المنازل في كوربيل-إيسونيس بفرنسا مؤخرا نفس التجربة عندما بدأ في مشروع في قبوه. ومن الجيد أنه لم يستمر في ذلك بنفسه، لأنه عندما نزل علماء الآثار لاحقا إلى القبو الذي تبلغ مساحته 560 قدما مربعا والمكون من 4 غرف، انتهى بهم الأمر إلى اكتشاف 37 هيكلا عظميا إضافيا و10 توابيت جبسية. تشتهر المنطقة التي تم فيها اكتشاف تلك الهياكل العظمية باكتشافات مروعة، حتى وإن لم تكن هذه الاكتشافات شائعة منذ القرن ال19. وذكر مركز أركيودونوم للأبحاث الأثرية الذي تم تجنيده لمساعدة دائرة الآثار الإقليمية في الموقع من المعروف منذ فترة طويلة وجود مقبرة من العصور الوسطى المبكرة في هذه المنطقة. تم اكتشاف توابيت جاصية نموذجية لتلك الفترة في المنطقة منذ القرن ال19، لكن العلماء في ذلك الوقت افترضوا أنها مرتبطة بكنيسة نوتردام دي شام التي يفترض أنها بنيت في القرن السابع فوق معبد وثني مخصص للإله الروماني ميركوري. ومع ذلك لا توجد أي آثار متبقية من هذا البناء السابق، ولم تتم دراسة موقع الدفن بعمق من قبل. ويشير تاريخ هذا الاكتشاف الجديد الآن إلى أن المقبرة أقدم مما كان يعتقد العلماء، حيث يعود تاريخ المدافن الأولى إلى أواخر العصور القديمة منذ أكثر من 1500 عام وقبل بناء أي كنيسة. وقد عثر على 38 هيكلا عظميا و10 توابيت مدفونة في صفوف متوازية على الرغم من النتوءات الصخرية. وكان هذا شائعا خلال الفترة الممتدة ل7 قرون بين القرنين الثالث والعاشر الميلاديين، والتي من المرجح أن المقبرة كانت قيد الاستخدام خلالها. كانت أقدم البقايا التي عثر عليها مدفونة مستلقية على ظهرها، وغالبا في توابيت خشبية موضوعة في حفرة عميقة. ومع ذلك في بداية العصور الوسطى تغيرت هذه الممارسة، حيث كان المتوفى يدفن في توابيت من الجبس. كانت هذه الهياكل مزخرفة أحيانا، لكن 10 التي عثر عليها في فرنسا لم تكن كذلك. كانت الهياكل العظمية مرتبة جنبا إلى جنب في شكل يشبه المروحة، وتتحرك قليلا إلى الشرق مع تقدمها. وبينما لم تكن التوابيت تحمل أي علامات خاصة، فقد كان أحدها مغطى بكتلة من الحجر الناعم، وقد تم قطعها ونحتها. ولكن نظرا لأنها غير مكتملة، فإن الخبراء غير متأكدين من شكلها الأصلي. وكتب الفريق: يمكننا تمييز جزء من وردة، بينما الجانب الآخر عبارة عن صليب لاتيني وصليب منقوش في دائرة. هذه الزخارف موجودة بانتظام على التوابيت الجصية وتستحضر المجال الجنائزي، ولكن أيضا الزخارف التي يمكن أن تظهر على واجهات أماكن العبادة المسيحية. وبعد إزالة الهياكل العظمية من الموقع، فإن الخطوة التالية هي الفحص المخبري الذي يأمل الفريق أن يسمح لهم بتحديد
جنس الأفراد الذين عثر عليهم وأعمارهم عند الوفاة وظروف معيشتهم. كما سيقوم الخبراء بدراسة موضع العظام والأثاث في القبر. ووفقا لفريق أوركيوجينين، فإن الهدف هو فهم أفضل للسكان الذين عاشوا هنا خلال العصور القديمة والعصور الوسطى، ولكن أيضا فهم تطور التقاليد الجنائزية خلال هذه الفترات.